في العادة كي نتكلموا على قصص سرقة كبيرة كيما السرقة اللي في مسلسل La Casa de Papel، نشوفوا انه قصص السرقة هذه صارت فيها برشا ناس، رئيس للعصابة وخطة والحكايات هذيك الكل باش ينفذوا عمليتهم بنجاح. ياما في فيديو اليوم باش نشوفوا برشا سرق حقيقية صارت في تونس ما يتخيلها حتى القلب، يا كان باش نضحكوا عليهم ونفيقوك منهم زاده في نفس الوقت. تو ماك تعرف جاينا صيف وباش تكثر البراكاجات والحكايات هذيك الكل، حاصل لو تفرج باش تعرف الخطط اللي يستعملوا فيها المتحيلين والسراق باش ما يعدي عليك حد. حط لنا ال like وبرا نتفرجوا مع بعضنا. كان حانوت الدجاج هذا والله داخل يتحلبت كل فار ولا كل فار. تو دخلت توني تسلم، مشي للكاسة طول، ما خزرش للدجاج، ما خزر حتى شيء، العظام للدجاج direct. يقول شي يعمل بها العظام والدجاج؟ تو معناها باش تلعب لنا بهلول يخزر العظام والدجاج. ايوا بارولي ترى يا ودي تفرجك الدم البارد وما على باله السيد، تقول حانوت حانوت ومتلثم داخل. تمت العملية بنجاح، مشي هيك الدجاج، مشي مسكين ذا السارق. تراه نشوف شو يعمل يا ودي. السارق يقول لك اخزر له في عينيه، حط عينه على الموتور اللي من غادي، بقى يمشي ويجي قدام جامع. اسمع، فما برشا سرق صارت قدام الجامع، قدام جامع تو معناه. مشي يختار يلوج انا واسل الموتور باش يهز. عجبه هذاك، عجبه الموتور هذاك. ولا من يا رسول الله، يا رسول الله، مولاه مسكين داخل يصلي راهو يدعي هذاك. يا ويلك يا ويلك يا ويحكم يا هذا يا السارق. تراه داخل شدته الكاميرا، هيا ديما ماشية وجاية، ديما كالجسان هذاك الجسان يمشي ويجي يشوف شكون فما وشكون ما فماش، ياك باش ما يحلب بيه حد. يا مش شدته الكاميرا صح. هاوكا هز الموتور هذاك، يا طلع 350 400 ألف حق. مشي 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 كي خو هذاك. يا ودي تنبيه تنبيه هنا يا ودي للناس عارفين cent trois وما يتلفت له حد، اما كريت في تونس تلفتوا له العباد. cent trois خويا 350 200 ألف، يا ودي بيعش ب 50 ألف هو رابح. خويا المرة الجاية حطوا بلوكات، يحطوا بلوكات وقت تونس. يا ليش هكاي؟ يا ليش كل مرة متليعين في موتور؟ ترى مش نفس الجامعة هذايا اللي تسرق منه الموتور الأولاني؟ في زوز كاميراوات، شيرة من قدام وشيرة من تالي ظهر فيه. المرة ذي هز بسكليت. اسمع تحسوا نفس السارق، راه نفس السارق اللي سرق الموتور تقريبا، نفس السارق المرة ذي وكتواضع وهز بسكليت. مصروف مصروف هكا هاو تطيح بيه في الليل ما يلقى ما يعمل، يتعدى الجامعة نتاع الحومة بشحر العباد الكل ما عادش تجي تصلي، باش يهججها هذا يدير المصلين هذا باش يهججها، وكل مرة سارق موتور مرة بسكليت. علاش هكا تقي مولاك؟ تتقي مولاك بيت ربي وخليت فيها شيء، ولا ذا يزيد شوية تلقاه يدور على الزراب ولا كتبت القرآن. يا رسول الله عباد طايحة. جامع آخر تو 4 سرق في جامع صاير. يا رسول الله يا ولدي شعب تونسي مسلم 100%، السرق الكل كان في الجوامع. تفرق باش يبين لك قمة الإيمان والتقوى. ونفس الجامع المشكلة زاد تقريبا. باهي باهي كي نفضحوهم هكا ونوعوكم به. حط like على الفاز، حط like ريت كي نوعي فيكم مش ما يسرقك حد وما يعدي. الله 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 الله. لا هنا قلت لهم اسكتوا، هذا بالرسمي كان باش يهز زربيه على الدنيا السلام. يا مخي ان شاء الله تطلع غلط. بالك باش يهز يغسلها، سبحان الله، بالك باش يعمل لها تنظيفه ويجيب. لا عاد، لا عاد، تنظيفه عاد يهز الزرابي الكل. يزي، مازلت غالط، راه بالك فما زرابي نظاف وزرابي مسخين، ان بعض الظن اثم. ضايم الزربه ما ظاهر يزرب هذا. ذهب ولم يعد. شنو الحكاية ذي؟ يعجز اللسان عن الكلام والله. اوه، خلينا نشوفوا ترى هذايا ظاهر فيه باش ينطر تليفون من كره. مشي والله، مشي، ما هبط محل ما نقز، الله مشي، راح الغالي راح. خارج التشكيل انت ولا طايحة بها فرانك، ليه دور ليه هاد التليفون بن يتفقد فيا، قال له يعمل 200 100 يبيهين مصرو. هو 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 ترى نشوفوا ترى المرة هذه هذايا خلعوا باب المترو. يا رسول الله، مرأة كبيرة وتفرج الجموع، تتفرج وما على بالها. هيه يا تونس. يا كده نكونوا كملنا الفيديو. واو كتو ريت جايكم الصيف، ردوا بالكم قد ما تردوا على تليفوناتكم. يا ودي تسرق لك تليفونك سيء، ترقد ما تفرجش في بارولي ويتعدلوا كل نهار ورزين رزين تعرف. وكاو حطونا like وملتقانا في فيديو جديد و bye.